عليكم ورحمة الله. بالنسبة للأنثى الباحث درت لها العملية ديال زيت العود، درت لها شوية في المخرج، يلاه حطيت البيضة الأولى وباقي ما حطاتش الثانية، وبانت لي اليوم تاني شوية بحال اللي ناقصة شوية، ولكن إن شاء الله حنا معاها مع هاد المقرن هذا غادي نحاولوا نديروا لها العملية إن شاء الله. كيف كتشوفوا الأنثى هي هادي، هي عاود خدمات كانت كتحبس الساعة باقا مشحمة شوية. كنديرو لها السرنقة بحال ما هكا، درت شوية ديال زيت العود وكنضربو لها في المخرج، كنديروها في المخرج مع داك الزيت راه غادي يخرج، ولكن تيعاونها باش تا كانت البيضة كبيرة ولا كانت بالحصرة كتعاود تخرج وكنحطوها. بالنسبة للأنثى ديال البارح هي حطات البيضة الثانية، درنا لها العملية ديال الزيت والله بيسر.